كل الناس تلاقيهم بيدوروا عليه لما يتعبوا، وهي أول واحدة في صحباتها يدوروا عليها لما يفيد بيهم. هو اللي بيسند وهي اللي بتطبطب، بيبقوا دايما موجودين. بس في يوم لقوا نفسهم بيسألوا سؤال: طيب أنا أروح لمين أشتكي له؟ وما لقوش إجابة. حكايتنا النهاردة عن محمد وعن ندى، عن عمود الخيمة في كل عيلة وفي كل شلة ومكان شغل. محمد ما بيقولش لأ لزميله اللي متقدر، وندى دايما شايلة هموم أهلها وصحباتها وعمرها ما اشتكت. بيسمعوا وبيحلوا ودايما عندهم طاقة لغيرهم. بس في ليلة محمد رجع لبيته مستنزف، وندى قفلت باب أوضتها على نفسها وروحها مطفية. الإرهاق ما كانش في جسمهم، كان في روحهم. استنوا بس رسالة واحدة تطمن عليهم: انتوا عاملين ايه؟ وللأسف ما لقوش. المشكلة الحقيقية ما بتحصلش بس من التعب، المشكلة بتحصل في اللحظة النادرة اللي بيقرر فيها محمد وندى إن هم أخيرا يشاركوا ألمهم وتخوفاتهم وقلقهم مع حد ويطلبوا المساعدة. تخيل كده إنسان بيعافر عشان ينطق جملة أنا تعبان، اقفوا جنبي، فتكون النتيجة الصادمة إن هم يواجهوه بنظرات استنكار. انت تضعف ازاي؟ ده انت الجامد التنين بتاعنا. معلش، كلنا مضغوطين، وفي اوقات كتير بيلاقوا بعد وهروب، لان الناس اللي حواليهم اتعودوا ان هم ياخدوا ما يدوش، ما استعدوش ابدا ان هم يشيلوا معاهم الشيله. اللحظه دي بالذات بتخلي الشخص يموت من قهرته ومن كمده. الوجع ما بيبقاش من الضغط، الوجع بيبقى من قهره الخذلان. وهنا بيجي دورنا عشان نفهم اللي بيحصل ده. في علم النفس هو مزيج من ارهاق التعاطف مع عقده المنقذ. الشخصيه دي سواء كانت راجل بيشيل هم عيلته او واحده ست نسيت نفسها عشان ترضي الكل، اتبرمجوا من طفولتهم ان قيمتهم مشروطه باللي بيقدموه. المجتمع لبسه عبايه السند اللي هو ما بيتهزش، ولبسها تاج الاصيله اللي بتتحمل. المدح ده بيبقى فخ، بيزرع جواهم رعب خفي: لو بطلت أدي، لو بينت إن أنا ضعيفة، الناس هتمشي وتسيبني. فبيمارسوا التجاهل الذاتي ويمسحوا احتياجاتهم لحد ما يحترقوا تماما من جواهم. وعشان نبني مناخ صحي بجد يرحم الناس اللي شايلة فوق طاقتها، محتاجين نمشي على الخطوات اللي جاية خطوة خطوة. أولا، رسالة ليك وليك: قيمتكم مش في خدمتكم. أنت كراجل وحضرتك كست، قيمتكم في وجودكم الإنساني، مش في كونكم آلة عطاء وحلالين مشاكل. الضعف مش عيب، ده فلتر للعلاقات. اسمح لنفسك تقع، واسمح لنفسك تنهاري شويه. جمله انا محتاج مش بتكسرك، دي بتكسر صنم المثاليه. اتعلموا ثقافه الحدود. من حقك تقولي لا، انا ما عنديش طاقه اسمع النهارده، ومن حقك تقول انا محتاج يومين افصل. الشجره اللي بتضلل علينا لو ما اتسقتش جذورها هتنشف وتموت. ثانيا، رساله للمجتمع والاصحاب محمد وندى: ما تستنوش السند يطلب. اكتر واحد محتاج يتسمع هو اكتر واحد بيسمع للناس وساكت. خبطوا على بيبانهم من غير ما تكونوا محتاجين منهم خدمة أو مصلحة. السؤال الحقيقي بلاش إيه الأخبار اللي إجابتها الحمد لله. بص في عينه، امسكي إيديها، قولي لها أنا جاية أسأل عليك النهاردة، أنت بجد كويسة؟ الاستماع الصافي للاحتواء لما يقرروا أخيرا يقلعوا القناع ويفضفضوا. إياكم والاستنكار، استوعبوهم من غير مواعظ، وبلاش تحولوا الكلام لمشاكلكم. ادوهم المساحة اللي هم دايما موفرينها للكل. المجتمع المتعافي مش بس مجتمع مليان ناس بتساعد، ده مجتمع بيعرف يشوف الناس اللي بيساعدوه ويسند هم قبل ما يقعوا من الاستنزاف والتعب. لو في محمد او ندى في بالك، ابعت له الفيديو دلوقتي وقول له انا شايفك ومقدر تعبك، والنهارده انا اللي هسمعك. واعمل متابعه عشان الحلقه الجايه من خلف الابتسام. سلام.